السلام عليكم، شلونكم؟ عساكم طيبين. معكم اخوكم زياد او من قناة زياد قصير. اليوم رجعتكم في جديد في جديد فيديو جديد من لعبة تعليم القيادة. نوع السيارة شاحنة من نوع مرسيدس. غيرت الموتر. ان شاء الله راح اجيب شاحنات سيارات جديدة ان شاء الله. الحين انا راح كل فيديو راح احط كل السيارات اللي عندي. عم نقول يلا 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 يربط فرامل. نمشي بس. انا بغير العاب كذا. انا يمكن راح اجيب ماينكرافت، يمكن اجيب لكم سبيد، يمكن العاب ثانية، ويمكن جراند ان شاء الله ان شاء الله. العاب جديدة ان شاء الله. يعني ايش ان شاء الله يوصل كل جديد يصل. تابعونا في الفيديو القادم ان شاء الله اللي اسمه الفيديو القيادة المتهورة. هذا ان شاء الله بنزل فيديو القيادة المتهورة. تابعوه. في لاج يا عيال من نفس اللعبة. انا بحاول اوفر اللاج. كيف لاج؟ حبيبي لاج لاج. على فاضي.
شباب أنا بس أبي دعمكم لي للقناة، أنا قناة جديدة، بدكم تدعموني لو سمحتوا. اسكت عليها. المرة ما شاء الله قيادتي زينة، مصحصح. طريق عكس الحوار. والله ما ادري شكل الطريق كذا عكس. ان شاء الله خط سريع، بمسك خط سريع ماشي كذا. ولا رقصيدة زين شي. خريطة الليل لاق عيال بلاق كلها بالفورات. يلا دزينا. وصل. أبوي يلا لا تنسوا اللايك سبسكرايب مفضلة، دعمكم لي يا شباب.
واعذروني من صار زي كذا، انا بحاول اعدل اللعبة. ويلا السلام عليكم. كان معكم زياد. أول مقنع جديد.